السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا مسا عليكم من أخوكم أدهم. احنا دلوقتي بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده هنبدأ إننا نزرع الفجل. الفجل بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، طبعا الفجل ده اللي هو بيبدأ يعمل راس تحت في التربة، تحت بيبدأ يعمل الراس بتاعته أو المحصول بتاعه بيبدأ تحت. طبعا دي بذور البذر بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا أنا هبدأ أزرع في برنيكة بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا انت تقدر تزرع في اي حاجه عادي، بس اهم حاجه انك تحط لها حاجه من على الجنب علشان ما تبداش تخر الميه هنا وهنا وتحتفظ معاك بالميه. طبعا دي البذور. طب انت تقدر تزرعها في اي وقت عادي، ما عندكش اي مشكله، وفي المنزل عادي تقدر تزرعها. بس ما تنساش تشتركنا في القناه عشان يوصلك كل جديد وتصلي على النبي. طبعا احنا معانا هنا البذور. طبعا انا حاطط التربه هنا عشان ما ننساش، حاطط التربه طين مع رمل ومخلطهم في بعض، وبديت اني افرشهم في اي حاجه انا ازرع فيها. مالكمش دعوه باللي انا ازرع فيها، اهم حاجه اللي انت تزرع فيها. طبعا انا افرشها طين مع رمل، مش رمل بس، علشان يبدا يعمل احتفاظ بالتربه واحتفاظ بالجدر اللي هو بتاع النمو اللي انت هتزرعه بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. ونبدا اننا نزرع، بس مش هنكتر في حته واحده، نبدا نفرشهم علشان لما يطلع ما يبقاش غزير بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. طبعا انتوا لو ملاحظين هنا هتلاقوا كل مفروش بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. احنا هنا بعد ما فرشنا هبدأ تاني طريقة اني انا ابدأ اني احط طبق التربة، بس ما كترش علشان نمو التخدير يكون اسرع وما تطولش معاك وما يعفنش تحت. طبعا يا دوب هنغطيه تغطية بسيطة من فوق بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. صلى على النبي، ما تنساش تشتركنا في القناة عشان يوصلك كل جديد. صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد. طبعا هنا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده بعد ما خلصنا، طبعا نبدأ نجيب المية ونبدأ نروي كل قد ايه يا عم ادهم؟ عادي في اي وقت تقدر تروي، بس اهم حاجه ما تكترش الميه علشان ما تعملش عفن الى التربه، عشان ما تعملش عفن الى التربه. ونبدا اننا نعمل بشكل بسيط والراحه علشان ما البذور ما تطلعش معانا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. تقدر تزرع في اي وقت عادي، ما عندكش اي مشكله. اهلا مسا عليكم من اخوكم ادهم من قناه الزراعة، عالم الزراعة. طبعا انا دوخت هنا بعد ورويت، بس مش هروي كتير عشان انا كده بالل التربة من بدري بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. وهبدأ ان انا اقول لك على التفاصيل ومتى انت تقدر تزرع في الوقت اللي انت ممكن تزرع فيه. طبعا انت ممكن تزرع في اي وقت، اللي هو ده الفجل، تقدر تزرع الكزبرة، تقدر تزرع النعناع او اي خضروات عادية، ومنها البقدونس ومنها الشبت ومنها حاجات تاني، بذور كثيرة تاني. طبعا انا محضر كل حاجة عندي على القناة، لو خشيت عندي على القناة هتلاقي معلومات كثيرة واسرار عن الزراعة. لو خشيت عندي على القناة تشوف ده كله. طبعا ده كله عادي تزرع في انت في اي وقت، بس في طبعا حاجات لو في الشتاء في حاجات انت بتبدأ تعملها، ولو في الصيف في حاجات انت بتبدأ تعملها برضو علشان ما يصيرش عفن للجذور، او التربة ما تحتفظش بالجذر او ما تحتفظش بالمية، وده كله يسبب اضرار عندك. طبعا ده كله لو انت متابعني هتخش وتشوف عندي على القناة. ما تنساش تصلي على النبي في اخر الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.